مساء النور لكل المغربيات والمغاربة اللي عندي في هذا الحساب هذا. كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير، واليوم كنرجع من بعد واحد الغياب طويل باش نتلاقى معكم عاوتاني ونهضروا شويه ونتجمعوا شويه ونهضروا شويه على بلادنا وعلى المملكه المغربيه الحبيبه. اليوم تاريخي بالنسبه للمملكه المغربيه عاوتاني، من بعد هاد الانجازات الكبيره اللي حدثت في المغرب في السنوات الاخيره. فاليوم كيتمكن البلد ديالنا انه ينال شرف تنظيم كأس الامم الافريقيه لكرة القدم 2025، واللي كانت عرفت بزاف ديال اللاغات وبزاف ديال الهضره وبزاف ديال البلا بلا من طرف آه، الناس اللي هك، لانهم اعلاميا وجيشو حتى بعض القنوات وبعض وسائل الاعلام والمواقع الالكترونيه ديال دول اخرى عربيه واجنبيه باش انها تكون تخدم لصالحهم. ولكن هادشي كله في ارض الواقع ما عطاش نتيجه، لان ارض الواقع كتفضحهم. ارض الواقع كتقول انهم كيصبغوا الكازوات بالخضار، ارض الواقع كتقول انهم عندهم 3 الفنادق كبيره فقط في العاصمه الجزائر. ارض الواقع كتقول انهم ما عندهمش طرق سياره وما عندهمش وسائل التنقل في مستوى عالي كتي جي في وكا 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 وكا، وما عندهمش بزاف ديال الامكانيات في البنيات التحتيه اللي تخول لهم انهم ينظموا تظاهره من هذا الشكل هذا. هاد الفوز ديال المملكه المغربيه اليوم جاب 22 صوت ديال اعضاء المكتب التنفيذي اللي صوتوا كاملين على المملكه المغربيه باش انها تنظم هذا الحدث الكبير. 22 اتونسيون راه ما سهلاش، راه 22 عضو تنفيذي، راه كتعني ان المغرب ضرب فيه الزلزال هذه 3 سيمانات. ان هذا راه زلزال كيضرب اليوم في الجزائر، وكيضرب في صميم الرياضه الجزائريه والكره الجزائريه، وما غاديش يفيقوا بيا. هاد الناس هادو ما عمرهم ساكن غيفيقوا، لان هما خدامين غير مع المغرب. هما كيف ما دار المغرب هما تابعينه. دونك المغرب غادي تنظم كاس افريقيا، فهما غادي يحاولوا ما امكن انهم يشوهوا الصوره ديال المغرب والسمعه ديال المغرب، وبان هذا المغرب هذا ما ينظمش هذه التظاهره. المغرب مثلا غادي يتقدم انه ينظم كاس العالم، فهما غادي يديروا المستحيل ان هذا كاس العالم مثلا ما يتنظمش. انا اللي نبغي نقول للجزائريين، شفتوا الزلزال شنو دار في المغاربه كلهم تضامنوا واتحدوا ومشاو وعاونوا، لا مغاربه الداخل لا مغاربه الخارج. المغربي راه كيبغي بلادو، والمغربي كيبغي خوه المغربي، والمغربيه كتبغي اختها المغربيه. يعني هذه غير علامه باش تفهموا. الا كنتوا في بالكم انكم تقدروا ديروا واحد الحرب ضد المملكه المغربيه، فراكم غالطين. وثقوا بيا الجيش ديالكم غادي ينسحب كما انسحبتوا اليوم من هذا السباق نحو تنظيم كاس افريقيا. والسلام عليكم.